السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائننا الكرام، تبارك الله عليكم. بالنسبة لل promotion، ان شاء الله غادي يكون من بعد العيد مباشرة، غيكون promotion بعقلو، غيكون على الاجهزة الاستقبال كما اختاريتو، حيت درنا sondage وانتم بغيتو اجهزة الاستقبال، فغنديرو لكم ان شاء الله اجهزة الاستقبال فيها promotion ان شاء الله من مورا العيد. بغينا نديرو مور العيد على اساس التوصيل، لان التوصيل كيكون قبل العيد شوية ماشي هو هذاك، معنكش شوية مع الوقت مزير وهذا، فارتئينا نديرو ان شاء الله مور العيد. غادي يكون promotion على حقه وطريقه، فاللي بغى شي حاجة تواصل معنا، غادي يكون promotion في الموقع. اي واحد بغى شي حاجة يدخل الموقع غادي يلقى ال promotion ديالنا محطوط ان شاء الله باذن الله. ومرحبا بكم الجميع، تحياتي لكم جميعا. غنحطوا لكم ان شاء الله جميع التفاصيل على ال promotion ان شاء الله قبل ما ينطلق والوقت فوقاش غادي يكون. وتحياتي لكم جميعا، وشكرا جميع الزبائن ديالنا اللي كيثيقوا في Planète Récepteur.